من طبق مكرونة قديم في التلاجة هنعمل النهاردة مع بعض أجمل فطاير محشية بالجبنة بطريقة حلوة جدا. اختراع، أكلة اقتصادية هتعجبكم جدا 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 لو أول مرة تشوفيني على القناة. أنا مروة عبد الغني، هبدأ معاكم بالطريقة بتاعتنا على طول. أنا هنا معايا طبق كبير من المكرونة المتحمصة. طبعا المكرونة دي كانت قاعدة معايا زيادة في التلاجة، فحرام إن احنا نرميها في الغلاء اللي احنا موجودين فيه ده دلوقتي. أنا هعمل بيها حاجة حلوة جدا جدا. هنجيب طبق المكرونة ومعاه كوباية من اللبن، وهنجيب الكبة بتاعتنا. طبعا الكبة دي جديدة لأن الكبة القديمة بتاعتي باظت، فاشتريتها جديدة هنبدأ بيها النهاردة أول مرة أستعملها. هنحط فيها المكرونة وعليها كوباية واحدة بس من الحليب. لو حضراتكم حاسين ان العجينة بتاعت المكرونة هتبتدي تبقى تقيلة، ممكن نحط كمان ربع كوباية من الحليب ونديها ضربة تاني، بس انا كده الكمية بتاعتي مظبوطة جدا جدا. هنحاول بقى نطلع